السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بالجميع. إذا نواصل درس نوم غاسيونيل انتروديكسيون اي كومباريزون، وفي هذه الحصة إن شاء الله سنتحدث على الكومباريزون ديال النوم غاسيونيل، يعني مقارنة للنوم غاسيونيل. استسمح لنا نترجم للنوم غاسيونيل en arabe. Donc alors comme vous voyez ici on a trois cas possibles. كاين ثلاثة الحالات اللي ممكنة. إما الحالة ديال دو نومبر غاسيونيل بوزيتيف، c'est-à-dire الكومباريزون دو دو نومبر غاسيونيل بوزيتيف، ولا الحالة الثانية اللي هي كومباريزون دو دو نومبر دو سين كونترير، ولا الحالة الثالثة اللي هي كومباريزون دو دو نومبر غاسيونيل نيجاتيف. اوكي، ما كنكتبش هنا غاسيونيل، ولكن صافي حنا في الدرس ديال لي نومبر غاسيونيل بمعنى هنا النومبر كتعني نومبر غاسيونيل. اوكي، دونك الحالة الأولى كلهم بوزيتيف بمعنى كبر من صفر، والحالة الثانية عندهم سين كونترير، واحد فيهم نيجاتيف والآخر بوزيتيف، والحالة الثالثة بجوجهم نيجاتيف. ألوغ بالنسبة للحالة الأولى سهلة، ديجا قريتوها في السابعة وفي السادس. هي بكل بساطة هي مقارنة ديال الأعداد الكسرية اللي قريتوها كما قلت لكم في السابعة والسادس. أوكي، وغنعطيكم دي زيكزومبل سامبل باش ندوزو عليها دغيا. واللي مازال ما ضابطش الكومباريزون ديال نومبر اون اكريتور فراكسيونير اللي هما كيكونوا بوزيتيف، اللي ما ضابطهمش ممكن يرجع لا فيديو ديال الكومباريزون ديال نومبر اون اكريتور فراكسيونير ديال من دروس السنه الاولى اعدادي، راه كاينه في لاشين. قلب على الكومباريزون ديال نومبر اون اكريتور فراكسيونير ويعاود يتفرج فيها. اوكي، الوغ حنا هنا غنعطي غير دي زيكزومبل وندوز عليها دغيا ديريكت. دونك في الكومباريزون ديال نومبر اون اكريتور فراكسيونير ولا دي فراكسيون كاينين 3 كا بوسيبل حتى هما. كاين البرومي كا اللي هي الى عندنا ميم دينوناتور، الى عندنا نفس المقام، ولا الى عندنا ميم نيميراتور، الى عندنا نفس البسط، او الى كلشي مختلف، مثلا لي نيميراتور مختلفين و لي دينوناتور مختلفين. دونك جو بونس هادشي راك ديجا عقلتو عليه. الى عندنا نفس المقام دونك كناخدو لو نومبر اللي عنده اصغر بسط هو اللي كيكون صغير. دونك هاد لا فراكسيون اللي عندها لو بلو بيتي نيميراتور هي اللي كتكون لا بلو بيتيت. اوكي، دونك 2 sur 3 comme vous voyez ici est inférieur à 5 sur 3 car 2 est inférieur à 5 et les deux fractions ont même dénominateur. اذا باختصار الى عندنا نفس المقام كنقارنوا البسطين، والعدد الكسري اللي عنده البسط صغير هو اللي كيكون صغير. اوكي، alors deuxième cas عندنا ميم نيميراتور. دونك إلا عندنا ميم نيميراتور لا فراكسيون اللي كتكون صغيرة هي اللي عندها أكبر دينوناتور، اللي عندها أكبر مقام. لا فراكسيون اللي عندها أكبر مقام هي اللي كتكون صغيرة، وبتعبير آخر العدد الكسري اللي عنده أكبر مقام هو اللي كيكون صغير. دونك هنايا عندنا ميم نيميراتور غنقارن فقط المقامين ونستنتجو شكون اللي كبير وشكون اللي صغير. دونك عندنا 2 est inférieur à 5 بمعنى هاد المقام صغر من 5، دونك هاد لا فراكسيون غتكون كبر من 3 sur 5 tout simplement. المهم كما قلت لكم هادشي غير الغابيل ديال داكشي اللي ديجا قريتو. الوغ التروازيام كا هي الا ما عندناش ميم نيميراتور وما عندناش ميم دينوناتور. في هاد الحالة بكل بساطة كنوحدو المقام. دونك il faut mettre ces deux nombres au même dénominateur. Alors, on a 2 sur 3 et 4 sur 5. Comme vous voyez, on n'a pas le même dénominateur et on n'a pas le même numérateur. Donc, في الحالة tout simplement نحدو المقام، غناخدو la première fraction نضربو النيميراتور ديالها فوا 4 والدينوناتور ديالها حتى هو فوا 4. كما كتشوفو هنا 2 sur 3. On a multiplié 2 fois 4 et 3 aussi par 4. Donc, on obtient 8 sur 12. وبالنسبة لا deuxième fraction غنضربو النيميراتور ديالها فوا 3 والدينوناتور ديالها حتى هي في لو ميم نومبر. دونك 5 sur 4 est égal à 3 fois 5 sur 3 fois 4 اللي كتعطينا 15 sur 12. الوغ كنحصلو على دو فراكسيون جداد اللي هما كيساو هاد لا فراكسيون كتساوي 2 sur 3 وهادي كتساوي 5 sur 4. دونك إلا قارنا هاد الجوج بحال إلا قارنا لي دو فراكسيون الأولانيين.
اوكي. وهاد الجوج الجداد اللي حصلنا عليهم كتلاحظوا عندهم ميم دينوناتور. هادشي علاش كنستعملو توحيد المقام باش نحصلوا على نفس المقام ونقارنوا غير البسطين. دونك عندنا هنايا 8 est inférieur à 15. Donc 8 sur 12 est inférieur à 15 sur 12. وبما أن 8 sur 12 كتساوي 2 sur 3 et 15 sur 12 كتساوي 5 sur 4. Donc 2 sur 3 est inférieur à 15 sur 4. إذا باختصار إلا ما عندناش نفس المقام وما عندناش نفس البسط كنوحدو المقام وكنقارنو لي دو نومبر. Deuxième cas, il est très simple. Le deuxième cas, il y a le cas de deux nombres rationnels de signes contraires. Il a deux signes contraires. Bien, l'un est négatif et l'autre positif. On sait déjà que tous les nombres positifs sont toujours supérieurs au nombre négatif. Quel que soit un nombre positif, il est toujours supérieur à un nombre négatif. Ok, donc دائما les nombres positifs كيكونوا كبر من les nombres négatifs. هاد البروبريتي كنستعملوها في الكومباريزون ديال nombres rationnels اللي عندهم دي signes contraires. كما كتشوفوا هنا في les exemples, moins 15 sur 2 est un nombre négatif et un tiers est un nombre positif. Donc le nombre négatif doit être inférieur au nombre positif. نفس الشيء هنا عندنا 19 sur moins 3 aussi est un nombre négatif. Au moins 4 sur moins 6 est un nombre positif. Faites attention ici, le nombre il est positif. علاش؟ حيت le numérateur و dénominateur عندهم même signe. رجعوا للحصة ديال السين ديال النومبر راسيونيل وغتلاحظوا بلي راه درنا هاد ليكزامبل. دونك إلا عندكم numérateur و dénominateur عندهم même signe même يكونوا موان راه النومبر راسيونيل كامل كيكون بوزيتيف. علاش؟ حيت تو سامبلومون هنا راه اون بو سامبليفي دو سين موان. دونك نختزلوا بهذيك لو سين موان ونحصلوا على 4 sur 6 اللي هي بوزيتيف. الوغ عندنا 19 sur moins 3 il est négatif و 4 sur 6 il est positif. دونك لو بوزيتيف غيكون كبر من لو نيجاتيف تو سامبلومون. دونك هاد الدوزيام كا il est très simple ما فيها حتى صعوبة. الحالة الأولى راه ديجا قريتوها. إلا عندكم نفس المقام ولا إلا عندكم نفس البسط كتعرفوا شنو غديروا. إلا ما عندكمش نفس البسط وما عندكمش نفس المقام خصكم توحدوا المقام. اوكي. الوغ غتبقى لينا الحالة الثالثة اللي هي الكومباريزون دو دو نومبر راسيونيل نيجاتيف. في هذه الحالة اشنو غنديروا؟ الوغ باش نجاوبوا على هذا السؤال دونك عندنا هذه البروبريتي اللي كتقول لي نومبر نيجاتيف sont toujours rangés dans l'ordre inverse que leur opposé. دونك إلا عندنا دي نومبر راسيونيل بوزيتيف باردون نيجاتيف راه غيكونوا مرتبين في عكس ترتيب لوغ اوبوزي. دونك لي زوبوزي ديالهم غيكونوا دي نومبر راسيونيل بوزيتيف اللي هما ساهلين نقارنوهم من كما درنا في هذا البروميي كا والدوزيام كا. اوكي. دونك إلا بغينا نقارنو دو نومبر راسيونيل نيجاتيف تو سامبلومون كنقارنو لوغ اوبوزي لي زوبوزي ديالهم لي زوبوزي ديالهم غيكونوا بوزيتيف. دونك ساهلين نقارنوهم بالقواعد اللي قلنا قبل ونبدلو لا كومباريزون. الا بدلنا لو سين ديال لي زوبوزي باش نحصلوا على لي نومبر راسيونيل نيجاتيف كنبدلو الكومباريزون تو سامبلومون حيت كما قلنا هنايا لي نومبر نيجاتيف sont toujours rangés dans l'ordre inverse في عكس ترتيب لوغ اوبوزي. اذا ناخذ دي زيكزامبل باش تفهموا مزيان هاد البروبريتي اللي هضرت عليها. إلا خدينا لي زيكزامبل ديال هذيك البروميي كا كنا هضرنا على 2 تيير اي 5 تيير ولا 2 sur 3 اي 5 sur 3. دونك هادو عندهم ميم دينوناتور اللي هو 3. دونك غنقارنوا لي نيميراتور وبكل بساطة كنلاحظوا بلي راه 2 sur 3 est inférieur à 5 sur 3. الوغ هادو سون دو نومبر راسيونيل بوزيتيف. الوغ إلا عندنا حنايا موان 3 sur 2 et moins 5 sur 2 اللي هما لي زوبوزي ديال هادي دو نومبر tout simplement غتكون عندنا الكومباريزون كونترير. دونك كانت عندنا هنايا انفيريور الوغ مع لي زوبوزي غتكون سوبيريور بمعنى تبدل الكومباريزون. لا ميم شوز ici هنايا عندنا 3 sur 2 il est supérieur à 3 sur 5. ممكن ترجعوا للبروميي كا راه كنا درنا هاد لي زيكزامبل اللي درناهم. الوغ عندنا هاد لي دو نومبر سون بوزيتيف. دونك إلا خدينا لي زوبوزي ديالهم
3 sur 2 l'opposé ديالو هو moins 3 sur 2 et 3 sur 5 l'opposé ديالو هو moins 3 sur 5. دونك لا كومباريزون غتبدل. هنا كانت supérieur هنا غترجع inférieur. تسمحوا لي هنايا راه غلطت وضربت عليها. دونك ها هو هاد لو سامبل هو اللي خدام صافي. دونك inférieur. دونك moins 3 sur 2 est inférieur à moins 3 sur 5. وعندنا حتى الحالة الثالثة اللي هي ما عندهمش ميم نيميراتور ما عندهمش ميم دينوميناتور. المهم عندنا 2 sur 3 est inférieur à 5 sur 3. كما قلت لكم راه ممكن ترجعوا هنايا ديجا قارناهم. اوكي في البرومي كا. الوغ نرجعوا لي زيكزامبل ديالنا. دونك عندنا 2 sur 3 est inférieur à 5 sur 3. إلا وحدنا اليوم المقام راه غنلقاو هاد الكومباريزون. الوغ هادو سون بوزيتيف. دونك إلا خدينا لي زوبوزي ديالهم l'opposé de 2 sur 3 c'est moins 2 sur 3 et l'opposé de 5 sur 4 c'est moins 5 sur 4. لو كومباريزون غتبدل في هاد الحالة. دونك كانت عندنا هنايا inférieur دونك غتولي supérieur. دونك بصفة عامة إلا بغينا نديرو كومباريزون دو نومبر راسيونيل نيجاتيف اشنو غنديرو؟ دونك غناخدو لي زوبوزي ديال هاد لي دو نومبر نيجاتيف. لي زوبوزي ديالهم غيكونوا بوزيتيف وغنقارنوهم ومنها نستنتجو المقارنة ديال هاد لي دو نومبر نيجاتيف. غير كنبدلو المقارنة ديال هادوك لي نومبر بوزيتيف. إلا كانت انفيريور كنردوها سوبيريور وإلا كانت سوبيريور كنردوها انفيريور وهكا كنحصلو على الكومباريزون دو لور اوبوزي. اوكي سيتادير دي نومبر راسيونيل نيجاتيف. اوكي دونك هذه هي الحالة الثالثة اللي كنت هضرت عليها وحتى هي بسيطة حيت غير كتبدل الكومباريزون ديال الحالة الأولى. إذا خصك غير تضبط القواعد ديال الحالة الأولى. إلا عندك نفس المقام شنو كدير، إلا عندك نفس البسطة شنو كدير، إلا عندك كلشي مختلف شنو كدير. إلا ضبطتي هاد القواعد ديال الحالة الأولى بالنسبة للنومبر نيجاتيف كدير العكس بكل بساطة. كتعتمد القواعد ديال الحالة الأولى ولكن في النتيجة دائما كتعطي العكس ديال الريزولتا pour les nombres كل النومبر بوزيتيف كل النومبر راسيونيل بوزيتيف. الوغ باش تأكدوا بلي راكم فهمتوا هادشي مزيان ولا اللي ما فهمش من أول مرة ممكن يعاود يشوف لا فيديو مزيان وبالتأني وحتى كان يفهم. اوكي دونك غتاخدوا واحد ليكزارسيس دابليكاسيون دير فيه شويه ديال التطبيق وتطبقوا هادشي اللي قلنا في هاد الحصه باش تاكدوا بلي راكم فهمتوا مزيان المضمون ديال هاد الحصه. اوكي كومباريزون دي نومبر راسيونيل. دونك حاولت ما يمكن نختصر الدرس كامل اللي هو شويه طويل في هاد الحصه. كومباريزون دي نومبر راسيونيل راه طويله شويه ولكن حاولت ما يمكن نختصرها غير في هاد الحالات الثلاثه. دونك إلا غير فهمتي العلاقة بين هاد الحالات الثلاثة راه غتجيك الكومباريزون ديال النومبر راسيونيل ساهلة. قلنا الحالة الأولى راه ديجا قريتوها في السبعة في الكومباريزون ديال النومبر أون إكريتور فراكسيونير. فيها ثلاثة الحالات. إلا عندكم نفس البسط ولا إلا عندكم نفس المقام ولا إلا عندكم كلشي مختلف كتوحدوا المقام. ألوغ الحالة الثانية إلا عندكم دو نومبر راسيونيل دو سين كونترير بمعنى عندكم ان نومبر نيجاتيف والآخر بوزيتيف. هنا ما تحتاج لا تقارن المقامين ولا البسطين ولا توحد المقام ولا حتى حاجة حيت ديجا كنعرفوا بلي تو لي نومبر بوزيتيف كيكونوا كبر من لي نومبر نيجاتيف. دونك هنايا ما نشوفوش كاع لي نيميراتور ولا لي دينوميناتور ولا نوحدوهم ولا حتى حاجة. فقط كنشوفوا لي السين كنشوف شكون اللي هو نيجاتيف وهذاك هو الصغير هذاك هو لو نومبر راسيونيل الصغير ولا كنشوف شكون اللي هو بوزيتيف غيكون هو العدد الكبير. اوكي الوغ و troisième كا إلا عندكم كلشي نيجاتيف كما قلت هي تو سامبلومون هي لو كونترير دو برومي كا. هي العكس تماما ديال الحالة الأولى ديال لي نومبر بوزيتيف. دونك كترجع كلشي هادوك لي نومبر بوزيتيف وكدير المقارنة ديالهم عادي من بعد كترجع عليهم لي سين موا وكتبدل الكومباريزون هكا تو سامبلومون. الوغ غنخلي لكم هاد ليكزارسيس نتوما تخدموا. عندكم هنا دي نومبر راسيونيل بارفوا كيكونوا دو ميم نومبر دو ميم سين وبارفوا كيكونوا دو سين كونترير. دونك غتبقوا هادشي اللي قلنا كامل في الحصه ان شاء الله وتحاولوا ما يمكن تقارنوا هاد لي نومبر
وكما قلت هنا كومباري اون جوستيفيون تا ريبونس، بمعنى الا قارنتي علل جوابك ياك، علل الريبونس ديالك باش تشوف واش فاهم، ولا الا قدرتي تعلل الجواب ديالك بمعنى راك فاهم الشيء اللي قلنا في الحصه. ما قدرتيش تعلل دونك غير كتقدر هذوك لي سامبول دو كومباريزون انفيريور ولا سوبيريور، اذا راه مازال ما فهمتيش، تحتاج انك تعاود تشوف لا فيديو، ولا كتب لي في الكومونتير واش من اللي ما فهمتيش بالضبط، نحاول ما امكن نعاود نشرح في شي فيديو ان شاء الله. اذا حد موفق ان شاء الله.